بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك ونخرج له القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابا